انت متأكد ان الذكريات اللي في دماغك دي حقيقية 100%؟ انا مش قصدي انك نسيت بعض التفاصيل، انا قصدي حاجة اغرب شوية. ايه اللي يثبت ان موقف معين حصل فعلا بنفس التفاصيل اللي انت فاكرها؟ لانه في احتمال غريب شوية ان بعض الذكريات اللي انت متأكد منها جدا تكون ما حصلتش اصلا. مرة واحد صاحبي كان قاعد بيقلب في صور قديمة على الموبايل، صور من سنين، صحاب وأماكن وذكريات، وفجأة وقف عند صورة معينة، صورة ليه مع واحد صاحبه. الصورة دي من يوم هو فاكره كويس جدا، فاكر إن اليوم ده انتهى بخناقة كبيرة قوي بينه وبين صاحبه، ومن يومها العلاقة بينهم اتغيرت. الذكرى بالنسبة له واضحة جدا. المهم إنه بعت الصورة لصاحبه وقال له فاكر خناقة اليوم ده؟ صاحبه رد عليه بعد شوية وقال له حاجة غريبة، قال أنا فاكر اليوم ده كويس بس مش فاكر إن حصلت فيه خناقة أصلا. أهو نفس الصورة نفس اليوم، لكن الذكرى مختلفة. الغريب إن محدش فيهم بيكذب، كل واحد فيهم متأكد من اللي هو فاكره. التفاصيل واضحة بالنسبة له، لكن القصة ما بين الاتنين مختلفة، ما هياش واحدة. المشكلة في الذكريات إنها بتبقى مقنعة جدا حتى وهي غلط. اختلاف الذكريات بين الناس ممكن يكون شيء طبيعي، لكن أحيانا الموضوع يبقى أغرب من كده بكتير، لأن في لحظات الذكرى نفسها ممكن تكون ما حصلتش أصلا. مرة واحد كان قاعد بيتكلم مع أخوه الكبير عن موقف قديم من أيام الطفولة، قال له فاكر يوم ما تهت منك في مول كذا؟ قال إنه هو كان صغير وقتها، بس هو فاكر اليوم ده كويس جدا، فاكر الزحمة وفاكر إنه وقف يعيط قدام محل لعب، وكمان فاكر لحظة الراجل بتاع الأمن اللي مسك إيده لحد ما أخوه رجع ولقاه. الذكرى دي عمره ما نسيها. أخوه بصله باستغراب وقال له استنى أنت بتتكلم عن إيه؟ الموقف ده عمره ما حصل. في الأول افتكر أخوه بيهزر، لكن أخوه كمل كلامه وقال له إحنا ما رحناش المول ده أصلا، وسكت لحظة وقال له المول ده اتفتح بعد ما كبرنا بسنين، أنا فاكر أيامها كنت في 3 ثانوي. وفجأة الذكرى اللي كانت واضحة جدا بدأت تتهز. هو فاكر الزحمة، فاكر الخوف، فاكر حتى وش الراجل بتاع الأمن اللي كان ماسك إيده، لكن الموقف نفسه ممكن ما يكونش حصل أصلا. أحيانا حياتنا كلها بتكون مبنية على ذكرى ممكن تكون ما حصلتش بنفس الشكل. الغريب إن العلماء لاحظوا حاجة، إن الذاكرة البشرية مش تسجيل للأحداث بالتفصيل زي الكاميرا، لكنها أقرب لحكاية عقلك بيعيد كتابتها مع كل مرة بتفتكرها فيها. وعشان كده بتلاقي تفصيلة صغيرة اتغيرت، إحساس قوي اتضاف، موقفين مختلفين بيتخلطوا مع بعض، ومع الوقت القصة دي بتبقى ذكرى حقيقية في دماغنا. يمكن المشكلة مش إن الذكريات بتتغير، المشكلة إننا بنبني حياتنا على القصة اللي بنفتكرها عنها. قرارات، علاقات، مشاعر، كلها مبنية على ذكرى. صحيح إحنا مش بنعيش حياتنا مرتين، لكن بنعيد اختراع ذكرياتها طول الوقت. يمكن الماضي ما بيتغيرش، لكن الذكريات عنه ممكن تتغير مع كل مرة تفتكروا فيها، وده معناه إن القصة اللي بنحكيها عن حياتنا ممكن تكون بتتكتب من جديد كل مرة ترجع فيها للماضي. يا ترى قد إيه من حكايات الماضي حقيقة فعلا، وقد إيه منها مجرد طريقة عقلنا بيفهم بيها اللي حصل؟ عمرك شكيت قبل كده إن ذكرى معينة في دماغك ممكن تكون مختلفة عن اللي حصل فعلا؟ ولو حسيت إن الفكرة دي خلتك تفكر، اعمل لايك للحلقة وشيرها مع حد ممكن تعجبه الفكرة، وسيب رأيك في التعليقات، يمكن رأيك يفتح باب لفكرة جديدة. وما تنساش تعمل سبسكرايب عشان توصلك الحلقات اللي جاية. عرفتك في اللحظة اللي ما بين السلام والسكوت، لأنك كنت الحكاية اللي ثابت جوانا صوت.